الفلاش هو بشش بتفتش الفلاش انا واخد بالي انت عايز توريني حاجة مش هينفع الفيديو هيتقفل الفيديو هيتقفل مش اشكال انا بس عاوز اخلص حاجة الله يخليك دي الموبايل ده كده معلش مشي يا حاج ايدك وراه الخيال بتاعك تمشي برضه الفلاش الشيبان قبل ما تمشي الفلاش هيبان معاك ماشي واحد واحد مش شايف من صباعك شايف؟ ايوه ده جرام وربع فيه صح؟ 5 سلت 5 سلت؟ اللهم صل على النبي اللهم صل على النبي شايف الحجم بتاعها؟ اه وانت مسكت بايدك وعملتها تمام دي عينة من الشغل ده مش ازاز ده شيست ماشي يا دكتور لا تروح تخلي زي ما انت اه ثابت ثابت لا معلش اه كارت الجنيه تمام حط صباعك هنا حط صباعك كده وقلب كده لا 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 ما واخد بالي المرة دي اه اخد بالي الثاني اه شست شست باينة شايفه محمود؟ اه اه شايف؟ ظاهر ظاهر الفرق اهو دي ايه؟ شست لا الزعزوع اه ما هي اللي بتاع الشست بتاع الحديد بتاع الحديد اه دي بتاع الحديد اللي بتاكل هنا اه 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 الله ينور عليك تمام لا نور عليك